مثل ما تشوفون، اليوم حلقة جديدة و server جديد من سيرفرات ماينكرافت اللي انا العبها، واليوم عندنا server اندكرافت من احلى السيرفرات اللي راح تشوفوها او اللي راح يعني نلعبها اني وياكم، وان شاء الله تستمتعون بالفيديو، واخليكم مع الفيديو. بس شوي المقدمة صامتة ووراها الباقي كله حكي. عن اليوم الرابع من بداية ال server، أنا ما طبيت، صارت عندي ظروف. والله خلينا نشوف الأيام مال العالم على مود نشوف شفايتنا. day 0، okay، ال day 0 يعني اليوم 0. صاير هنا والله شو كاتبين؟ قد مصطفى منتظر، okay، اسمي وياه عادي. okay، صار هنا، okay، هاي اغراضه، بس خلينا نشوف ال server ايش صار بيه. طبعا اويلي على السحبة الحوية قوية، عفو هنا صايرة. okay، هنا صاير، هنا بيت مبني. اويلي اويلي، شلون عدد الايام 0؟ هاي شغلة لازم نعرفها بعدين. انا احكي وياهم واقول لهم شلون يعني الايام لساها 0. okay، بس انا مستغرب لحد الان شلون عدد الايام 0. خلها اول حلقة انا وياكم نطب في كهف شوية، يعني نشوف لنا كهف ونطب له. يا الله، بسم الله بسم الله. okay، يا الله بسم الله، يا الله بسم الله، يا الله بسم الله. طبعا مثل ما تعرفون انه كان بدي اقول لكم انه ال server انا تاخرت عليه كلش كلش، يعني ما okay، iron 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 iron. okay، 1، هاي 2، والله حلو، 3 و4 و5، okay، و6، وهم بعد اكو. okay، صدق النظور، اكيد شايف ما ادري شنو. لا والله شباب، اتش عليك يا الله. okay، اسم ال server اذا تريدون تعرفون اسم ال server فهو اندكرافت، مثل ما تعرفون اسمه اندكرافت. وان شاء الله بعد ما نسحب على ال server، وان شاء الله نراويكم محتوى جبار ان شاء الله. وحلو حلو حلو حلو، بس ركز لي على الفريمات، ركز لي على الفريمات، ركز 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 على الفريمات. بس مو زين على الفريمات على الموبايل، يعني تعبر 120. انا موبايلي 120، ما يصير تعبر 120 من فريماتي، 120. اي والله شباب مثل ما تعرفون ما يصير، لان يقوم يصير لا كلش قوي. اويلي اويلي، شوف بسرعة وصلنا لل bedrock، ماكو deepslate، هذا redstone. تذكر الشباب ماكو deepslate. والله هسه ايش قد الارتفاع؟ بس اسوي full شباب، ايش قد الارتفاع؟ خلينا نقول الارتفاع، والله هيك مخر هذا من الازرار. الارتفاع هو ارتفاع 5 شباب، هو مو احنا سالب، يصير سالب 40 و50 ما ادري ايش قد. okay، نكمل، ما عندنا شي، نكمل. والله كان لو عندي mod الجاما كان سويت، بس ما عندي mod الجاما او العفو، resource pack الجاما. حلو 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 حلو. ماكو هنا شي، والله ماكو شي. نكتفي بال iron بهاي الحلقة، او صحيح نكتفي بال iron هاي الحلقة، والحلقة الجاية ان شاء الله ما راح اخيب ظنكم. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو like واشتراك، وفي امان الله. لا تنسون تباركون على روحكم، في امان الله.